راني شاعل شمعة اليوم، الرئيس تاع الشمعة تاع النايب هذا اليوم. رئيس، انا قبل ما نهضر معك زوج كلمات، انا ما راح ندخل في الوزير هذاك، ما راح نهضر عليه ما والو. انا ما تقول ما تفهمش كاع، ما نبقاوش متعايرين. انا وانت راك الله يبارك رجل الثالث في الدولة وانا راني نايب. الموضوع، تفضل. ايه، ما نبقاوش ندخلوا، خليني نعبر على روحي بدقيقة، عطاني الحق 5 دقائق نهضر. ما نتكابشوا، ما نظلوا ما في امور. انا ما الوزير والله ما راح نهضر عليه. إيه، هذيك يدبر راسه، هذيك هدرنا خلاص، اللي فات مات. انا شعلت الشعب الشمعة هذه النايب. انا غير نهضر زوج كلمات، خليني 3 دقائق ومن بعد نهضروا. القياس هذه والتقييس هذه رانا شبعنا منها. القياس هذه يقول زيد، قول له دخل ثاني دراهم، يوزنهم، يبداو يوزنوا دراهم وصاي دخل في القياس تاعو هذه يزيد. دوك انا النايب هذا راني نشوف فيه الحكومة راهي مش تحترمه كاع. دوك انت هذا اللي حرشوا علينا هادو الصحفيين، يقولوا لهم تاكلوا الدجاج، تاكلوا البنان، راهم يشوفوا فينا شواده ولا مش يشوفوا فينا هنا؟ ما فهمتش انا. البنان هذا راهم يجبروا فيه كاع، راهم يديروه جبار كاع، راهم يجبروا به، يديروا به امور. نهار يهينوا فينا كذا، سما الناس راهي يدير في الفوضى وحنا ناكلوا في البنان. شحال عندك في ال compte؟ شحال عندك في كذا؟ ها سيدي، سقسيني على المشروع، سقسيني على امور تاع كذا. وهذه القياسه هذه اللي تشوف فيها ولا مشاريع ولا امور، حتى الحكومه، رئيس، صلي على النبي، وهذه لازمك توافقني فيه ويوافقوا النواب. انا رئيس الحكومة هذا اللي يروح التلفزيون وما يديرش بيان في السياسة العامة وما يجيش يطرح لنا حنا كيف نربحوا العيب مع الناس في قانون الماليه. البارح الناس تحرك فيه كذا وحنا يمسحوا فينا في الخدمة بلي احنا ناكلوا في البنان وانتم هكذا. وين راح موضوع هذا الجلسة؟ لا. هو لا، القياسه. خليني نهضر. يعني المرة يا الثالثة خويا، نقول خليني لك. نهضر على 5 دقائق توعي الرئيس. علاه تبقى ديما تقاطعني؟ علاه طول حياتك؟ راني في الحديقة الساحرة حنا ان نفترق، خلاص ما بقى لنا والو. لا لا لا، الله ما عم رسول، خليني نهضر، خليني نعبر. اهدر في الموضوع، خليني في نعبر. الموضوع، فقط في خليني الموضوع. نعبر على روحي. لا. انا نهضر على النايب هذا اللي راهم دايرين clown، هم يضحكوا علينا، يحرشوا علينا في امور. هذه النايب هذا اللي ما عنده حتى قيمه، اللي ما عنده حتى صلاحيات، راهم يشوفوا فينا امور ولا هم نهضروا نعبروا على رواحنا 4 5 سنين وحنا نعبروا. انا راني جبت التصويره اليوم نعبر على هذو الشهداء اللي نقدر نعبروا عليهم. يا خويا ما قدرش ما نهضروا، وشكون اللي يهضر؟ رئيس حكومة قريت رئيس تخايف منه ولا وشني؟ اما نهضر على رئيس حكومة ما عندي حق الرقابة عليه ولا ما عنديش؟ عندي حق الرقابة عليه، نهضر عليه. هذا رئيس الحكومة اللي يروح للتلفزيون ويعبر ويهضر على ما يجيش الا هنا ويعبر. ما تقول الدستور بين السياسة العامة، يجي هنا ونهضروا معاه، نستوجبوا معاه وزراء هذا. خارج على الموضوع، كلامك كله خارج على الموضوع. الموضوع هو القياسة، اما تحضر في الموضوع ولا ريح دير خطبة برا، دير خطبة لبرا برا برا. السيدة حياة تياتي، لا السيدة حياة غرم أول يعني ما.